هذوك اللي ضيعوك في دواك عمي جناتي وحرموك من الحق ديالك في الدواء والتطبيب، كون اكيد يخلصوا عمي جناتي، ما نسمحوا لهم لا الدنيا الاخيرة ولا في الدنيا خصوصا. كون اكيد كل حقه عند الله، كلشي دابا يرجعو ربي. هذه دنيا فانية عمي جناتي، والله سبحانه وتعالى ياخذ كل ذي حق حقه. عند الله عند الله تأتي الخصوم. لا حول ولا قوة. سبب الإهمال وسبب المعاناة ديال الطبيب وسبب سوء التسيير وسوء التدبير، ها هو الوا يتحرم من الدواء، طلعوا له المؤشر. سبب إهمال الدولة والمؤسسات العمومية، ها الوالد ديالك كيعاني ضحية، صحته مشات في 3 شهور.